أرحب بكم أصدقائي الأعزاء من مهندسين وجيولوجيين وجغرافيين. لا يخفى على أحد أهمية نظم المعلومات الجغرافية في هذه الأيام في معظم التطبيقات الهندسية والجيولوجية والجغرافية. ولفترة طويلة عانى مستخدمو نظم المعلومات الجغرافية من مشكلة الحصول على هذه البرمجيات، إلا أن تقنيات الأوبن سورس أو المصادر المفتوحة مكنت من الوصول إلى برمجيات متطورة جدا، وهي متاحة بالمجان لمن يحتاجها. واحد أهم برمجيات نظم المعلومات الجغرافية هو نظام QGIS أو Quantum GIS. إن لهذا البرنامج إمكانيات واسعة جدا، لأن تطويره لا يتم من قبل مجموعة محددة من المهندسين أو شركة بعينها، وإنما يتم تطويره من قبل المبرمجين في كافة أنحاء العالم، ولذلك ظهرت له امتدادات وإضافات واسعة جدا تلبي احتياجات مختلف المهندسين. سنبدأ في قناة لقمان التعليمية بدورات تدريبية مؤلفة من سلسلة من الفيديوهات على هذا البرنامج، وهذا هو الفيديو الأول من هذه السلسلة، سلسلة اقتناء وتنصيب وإعداد برنامج QGIS لنظم المعلومات الجغرافية. لنبدأ. أرحب بكم. في هذه الجلسة سوف نتدرب على البحث عن نظام المعلومات الجغرافي Quantum GIS QGIS وتنزيله من موقعه على الإنترنت، وأيضا تنصيبه على الحاسب المخصص لنا، وتنفيذ الإعدادات الرئيسية التي تلزم مشاهدة بعض الخرائط من المواقع العالمية. لنبدأ. في محرك بحث جوجل نكتب QGIS اختصار ل Quantum GIS مع انتر، ونلاحظ هنا أنه لدينا العديد جدا من النتائج. يمكن أن نختار أحد هذه المواقع لكي نقتني QGIS منها. سأختار Download QGIS. هذا هو الموقع Download QGIS for your platform. وهنا نلاحظ وجود QGIS Network Installer 64 بت، وأيضا QGIS Network Installer 32 بت، وهنا لدينا QGIS Standalone Installer 64 بت. وسوف أختار هذا الخيار إذا كان نظام التشغيل على حاسبي يعمل وفق 64 بت، وهذا الخيار إذا كان نظام التشغيل على حاسبه يعمل على 32 بت. هذه النسخ الأحدث من البرنامج فيرجن 3.12، وهناك النسخ الأقدم فيرجن 13. إذن سوف أختار هذا الخيار Standalone Installer. كليك. أحفظ الملف التنفيذي للتنصيب في المكان الذي أرغب به. يبدأ جوجل تحميل البرنامج. بعد أن ينتهي جوجل من تحميل البرنامج أختار Show All لكي أرى الملف في مكانه، ثم أختار عرض الملف في مجلده. إذن اسم الملف التنفيذي لتنصيب برنامج Quantum GIS هو QGIS OS Geo 4W 3.12.3.1 Setup X86 64. سوف أقوم الآن تنصيب برنامج QGIS. لدي هنا ملف التنصيب. فقرتين سريعتين. تتوقف الفترة التي يستغرقها البرنامج للتنصيب على إمكانيات الحاسب. رسالة ترحيبية. Next. اتفاقية ترخيص. موافق. المكان الذي سيتم تنصيب البرنامج عليه وحجم ومساحة القرص الصلب المستهلكة. سيتم تنصيب البرنامج في مجلد C Program Files GIS 3.12، ويتطلب ذلك 1.8 جيجا بايت. بالتالي لدي هنا الخيارات التي أرغب بتنصيبها: برنامج QGIS ذاته، وبعض البيانات كأمثلة بيانات نورث كارولينا، ألاسكا، وساوث داكوتا. سأبقي فقط على خيار QGIS ثم انستول. تتم الآن عملية تنصيب البرنامج. يمكنني بالنقر على هذا الزر مشاهدة تفاصيل عملية التنصيب. ها هو البرنامج قد أنهى عملية التنصيب. لدي هنا رسالة أنه يلزمني إعادة إقلاع الحاسب، وهل يمكنني
أن أفعل ذلك مباشرة الآن أم أود أن أعيد إطلاع الحاسب يدويا في وقت لاحق؟ سوف أختار يدويا. يمكن أن نختار مباشرة، لا فرق. بعد أن أعدت إقلاع الحاسب وأقلع من جديد، سوف أقوم الآن بتشغيل برنامج QGIS للمرة الأولى من قائمة إبداع. أنقر على أحد الأحرف هنا لتظهر لي لائحة بالأحرف الإنجليزية. أختار Q وهنا أجد مجلد QGIS 3.12 وأختار أيقونة QGIS Desktop 3.12 with grass. رسالة ترحيبية من البرنامج بوكارستي. ثم لنبدأ Let's get started. يتم الآن عملية تحميل للبلجنز التي تم تنصيبها. ها هو البرنامج قد أقلع. تكبير للنافذة. لدي هنا رسالة أن نسخة حديثة من البرنامج 3.12.3 توفر. سوف أعمل على هذه النسخة التي قمت بتنصيبها 3.12 واختار New Empty Project أي مشروع فارغ جديد. وسوف نتعرف الآن على واجهة البرنامج. لدينا هنا شريط القوائم، ثم لدينا هنا شريط الأيقونات. هذه الأيقونات هي أدوات يمكن استخدامها أثناء العمل في البرنامج. لدينا هنا نافذة هي مستعرض لمحتويات الكمبيوتر لدي كاملا. لاحظ هنا الأقراص الصلبة C و D E و F. هذه النافذة هي أشبه ما تكون بكتالوج يحتوي كل مكونات الكمبيوتر. لدينا هنا النافذة Layers والتي تحتوي الشرائح التي يتم عرضها في البرنامج، وهذه هي المساحة التي يتم عرض الخرائط بها. إذن باختصار لدينا شريط القوائم، أشرطة الأدوات، مستعرض، نظام التشغيل والشرائح. لنبدأ الآن بإضافة شرائح الخرائط العالمية المتوفرة على المخدمات العالمية إلى مشروعنا. نلاحظ هنا وجود الأوامر التي سوف تقودني إلى تعيين ارتباطات تمكنني من استعراض الخرائط الموجودة على المخدمات العالمية. لنحاول تفسير بعض هذه الاختصارات من اللائحة التالية. هناك الاختصار WMS أي Web Map Service، WMTS Web Map Tile Service، WFS Web Feature Service، WFST Web Feature Service Transactional، WCS Web Coverage Service، WPS Web Processing Service، CSW Catalog Service for the Web، SFS Simple Feature for SQL PostGIS Layers، GML Geography Markup Language. هذه الاختصارات عديدة لكل منها عمل معين. سوف نستخدم في هذا الفيديو الاختصارين WMS و WMTS. هذا هو الأمر WMS و WMTS. الآن سوف أذهب إلى جوجل كروم، محرك بحث جوجل، وسوف أحاول أن أبحث عن خرائط جيولوجية عالمية متوفرة على المخدمات العالمية. سأكتب هنا One Geology، كلمة واحدة بدون فراغ. يعيد لي جوجل مجموعة من نتائج البحث، أهمها موقع One Geology الذي سوف يمكنني من الحصول على خرائط جيولوجية رقمية على الأغلب لبعض مناطق العالم. أذهب إلى هذا الموقع. يمكن للمهتم أن يستعرض إمكانيات الموقع وما يوجد به. فأذهب إلى بورتال. بعد بورتال أذهب إلى http://portal1geology.org. وبعد هذا البورتال سوف أذهب إلى كتالوج. بطبيعة الحال لا شك أن الوصول إلى هنا يمكن مباشرة عبر هذا الرابط. سوف أنسخ هذا الرابط وأحفظه وأضعه لكم في وصف الفيديو، إلا أننا وفق المراحل التي شاهدناها يمكننا الوصول إلى هذه النقطة. وهنا سوف أذهب إلى خيار Datasets. في صفحة الإنترنت هذه أجد أن هناك 187 مجموعة من البيانات الجيولوجية المختلفة. وهنا في يمين وأسفل الشاشة ألاحظ وجود إطارات باللون البني تظهر لي الأماكن التي تغطيها مجموعات البيانات. وهنا يوجد أداة بحث من هذه الأيقونة. أرسم حدودا من أجل
تطبيق التصفية المكانية لمجموعات البيانات Draw and Extend to Apply Special Filter. سأختار هذه الأداة وأرسم مستطيل يضم الوطن العربي تقريبا، وفي الحال بعدما أرسم مستطيل يتم فلترة مجموعات بيانات ليعيد لي البرنامج فقط مجموعات بيانات التي تتقاطع مع المستطيل الذي رسمته. وها هي مجموعات البيانات ويمكنني أن أستعرضها، ومن اسم هذه المجموعات يمكنني أن أحصل على بعض المعلومات القليلة عنها. على سبيل المثال Southern Africa Bedrock Lithostratigraphy، الخريطة الجيولوجية لصخور الركيزة في جنوب أفريقيا. أستعرض بعض مجموعات البيانات. هنا يتم عرض من 1 إلى 20. سوف أتنقل من صفحة إلى أخرى. أجد أن عدد مجموعات بيانات كبير، لذلك سوف أحاول أن أختار مستطيل أصغر. من أجل ذلك بضغطة أخرى فوق هذه الأيقونة أعود إلى الوضع الأساسي للخريطة، والآن من دولاب الفأرة أقوم بعملية التكبير والتصغير. سأرسم هنا مستطيل يضم اليمن. هنا أعاد لي البرنامج 31 مجموعة بيانات فقط، وألاحظ أن واحدة من البيانات المهمة لنا هنا خريطة 1/1,000,000 صخور الأساس في اليمن. لنقرأ فوق هذه المساحة المعبرة عن مجموعة بيانات صخور الأساس في اليمن سوف أحصل على بعض التفاصيل عنها. الآن بقراءة هذه الصفحة أقرأ هنا This dataset is published in the View Service WMS available at، ويعطيني هذا اللينك with layer name Yemen YGSMRB 1,000,000 Bedrock. سأقوم بنسخ هذا الاسم copy وسأنتقل إلى QGIS. وهنا قبل أن أبدأ بالعمل أفضل أن أختار أحد أنظمة الإحداثيات التي سوف أعمل بها. من قائمة Project أختار Properties خصائص، وهنا سوف أختار سيدو ميركاتور WGS 84 Apply وأوكي. بعد أن حددت نظام الإحداثيات من مستعرض البرنامج أذهب إلى قائمة WMS WMTS كبسة زر يمين من الفأرة وأختار New Connection. يظهر لي صندوق حوار إنشاء ارتباط جديد في WMS WMTS Services. ها هو عنوان صندوق الحوار Create a new WMS WMTS Connection. هنا سوف ألصق اسم الشريحة. علي أيضا أن أعرف البرنامج على ال URL لهذه الشريحة، لذلك سوف أعود إلى جوجل وأنسخ هذا الرابط Copy Link Address. أعود إلى QGIS وألصق ال URL في المكان المخصص له ثم أوكي. الآن أعود إلى هذا الأمر وأقوم بفتح محتويات ال WMS. لنقرأ هنا على هذا المثلث الصغير. أجد هنا بعض المقدمات التي أضفتها سابقا. هذا الذي أضفته في هذه الجلسة. يمن أضغط على هذا المثلث الصغير أيضا لأصل إلى الشريحة التي تعرض جيولوجية اليمن، وهنا نقرتين مزدوجتين. يقوم البرنامج بإحضار كل الشرائح المتعلقة بهذه الخريطة وإظهارها لي مع مصطلحاتها. أجد هنا Continental Sediments رسوبيات قارية. أجد أيضا Lacustrine Sediments رسوبيات شاطئية وغيرها. يمكن لأي جيولوجي أن يقرأ هذه الخريطة ويستفيد منها بالطريقة التي يرغب بها. لنحاول الآن أن نضيف شريحة جيولوجية أخرى. نعود إلى جوجل وأعود صفحة إلى الخلف. سأختار مستطيل يضم هذه المساحة. لاحظ أن البرنامج أعاد لي مجموعة من الخرائط. لنحاول أن نجد خريطة الجيولوجية لآسيا وأوروبا. نقرأ فوق المستطيل المخصص بمجموعة بيانات. أقوم بنسخ اسم الشريحة. أذهب إلى QGIS من WMS كبسة زر يمين من الفأرة New Connection. ضيف هذا الاسم
أعود الآن إلى جوجل، أنسخ URL الخاص بمجموعة بيانات، أعود إلى QGIS وألصق URL وأوكي. يضيف لي البرنامج هنا بند جديد، أرى ما يحتوي هذا البند لنقرأ على هذا المثلث الصغير. يعيد لي البرنامج الشريحة، نقرتين سريعات، نقرة مزدوجة. يقوم البرنامج بتحميل هذه الخريطة. يمكننا أن نستعرض هنا محتويات هذه الخريطة. نجد هنا الفوالق لأعمار استراتيغرافية مختلفة، وأيضا نجد الصخور والتوضعات الاستراتيغرافية بأعمارها الاستراتيغرافية المختلفة. هناك العديد من المخدمات العالمية التي توفر خدمة WMS، ويمكن البحث عنها من أجل إيجاد الخرائط التي تهمنا. في المرحلة القادمة سوف نقوم بإضافة خرائط الأساس إلى مشروعنا. سوف أقوم الآن بإضافة شرائح خريطة الأساس إلى مشروعي. كنت قد حضرت سابقا مجموعة من الروابط لهذه الخرائط. لدي هنا خريطة OpenStreetMap، وهذا الرابط المتعلق بها، ولدي أيضا خريطة جوجل ترين، وهذا الرابط المتعلق بها، ولدي خريطة جوجل ساتلايت هايبريد، وهنا الرابط المتعلق بها، ثم خرائط جوجل، وهذا هو الرابط المتعلق بها. أذهب إلى QGIS، والآن أنتقل إلى الأمر XYZ Tiles. أجد هنا OpenStreetMap موجودة تلقائيا منذ أن قمت بتنصيب البرنامج. دبل كليك، ألاحظ أن OpenStreetMap أضيفت إلى الخريطة، ويمكن أن أقوم بالتزويم عبر دولاب الفأرة لأجد الحدود للدول والمدن والتسميات وغيرها. سأحتاج إلى إضافة خرائط جوجل، لذلك من XYZ Tiles كبسة زر يمين من الفأرة، أختار New Connection، وهنا أكتب في اسم الشريحة جوجل ترين. نسخت القيمة نسخ، أضيفها هنا، وعلي أن أنسخ هذا الرابط أيضا، ألصق هنا ثم أوكي. هذه هي جوجل ترين، أضيفت إلى المستعرض. من أجل مشاهدتها علي أن أنقر على هذه الأيقونة نقرتين، وهي الجوجل ترين. سأضيف أيضا خرائط جوجل نيو كونكشن جوجل ساتلايت هايبريد، أنسخ الرابط، نقرتين سريعات. هذه هي خرائط جوجل أصبحت متاحة ضمن برنامج QGIS. أعود إلى نيو كونكشن، أختار جوجل، أنسخ هذه التسمية في QGIS في حقل الاسم، أعود إلى الرابط، أنسخ الرابط، ثم في QGIS ألصق الرابط. يبدو أنني نسيت هنا أن أنسخ هذا القوس، أضفته وأوكي. أطفأت الخريطة السابقة ودبل كليك فوق جوجل، سأجد أن خرائط جوجل أصبحت متاحة لدي هنا. هكذا أكون قد أضفت بعض الخرائط الغرضية من المخدمات العالمية كالخريطة الجيولوجية، وبعض خرائط الأساس أيضا من المخدمات العالمية كخريطة OpenStreetMap وخرائط جوجل المختلفة. في الجلسة القادمة سوف نتحدث عن إضافة الخرائط الخاصة بنا، سواء كانت خرائط شعاعية فيكتور أو خرائط مساحية راستر ماب كخريطة جيولوجية قمت بمسحها بالماسح الضوئي وإضافتها إلى برنامج QGIS، وكذلك تنفيذ عملية الإرجاع الجغرافي Georeferencing لها. استعرضنا في هذه الجلسة العمليات الأساسية والأولية لاقتناء وتنصيب وتحضير برنامج QGIS وإضافة بعض الخرائط الغرضية وخرائط الأساس إلى البرنامج. سوف نتابع في هذه السلسلة التعرف على برنامج GIS واستخدام
إمكانياته المختلفة، وذلك عبر مجموعة من الفيديوهات المتتالية، والتي سوف يتم رفعها على منصة قناة لقمان التعليمية كلما جهزت. ننصحكم بزيارة موقع القناة بشكل دائم والاشتراك بها وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ولا تنسوا الكتابة في التعليقات لبيان رأيكم وإعلامنا عن حاجاتكم المختلفة من هذا البرنامج، ومشاركة ذلك مع معارفكم وأصدقائكم حتى تعم الفائدة.